تستفيد كتر. مع جو أهدر بلوس 100 دينار عندك 60 دقيقة نحو جيزي ولا 20 دقيقة نحو باقي الشبكات الوطنية، واستفاد من أفضل تسعيرة في الجزائر 1.75 دينار 30 ثانية نحو باقي الشبكات الوطنية. شكل نجمة 720 دياز. جيزي مرحبا بالغد.